خليت تقلب، حبس البنيان اليوم تجي تريب، مع الحكومة راح تتخرب. اليوم نحاسب abonné فوق الكراسة، كل يوم يبدلوا منصب، فيلم واسمو السياسة، و l'acteur ديما يغلب، من البقرة يحلب، كلش بو مسرسب، والنرمو كيسرسب، يهضر ويرتب بكلام يرطب، يخرج الحوتة من الماء يقتلها. هاي كي تشوف العرايه برا تقول تولي تغتصب، والناس في الدين تسب بكلام يجرح القلب. قالوا لكم العلماء هاد المرض خارج على الطب.